مرحبا واهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من سلسلة ال tatting. بهذه الحلقة رح نتعلم كيف نمسك ال shuttle وكيف نلف الخيط على صابعنا. اول شي ال shuttle بتنمسك بايد اليمين والخيط بيكون بايد الشمال. تمسك الخيط بين اصابعك الابهام والسبابة، بترجعي بتلفيه حوالين اصابعك الثلاث بهذا الشكل. وبعدين لما تاخد ايدك على الموضوع بتصيري بتلاقي طريقة مسكات اريح لإلك بهاي الطريقة. هلأ لو كان منه موصول الخيط بالكبكوب ما كان حيبين معك من هون، يعني بدك تحسبي وكأنه منه موجود الخيط هيك بهالطريقة. هلأ انت ماسك الخيط لنقول قطشتيه من هون، بس انا ما حقطشه لانه هيدا حخليه لنتعلم شغلة كاملة مع بعض، يعني كل مرة بنعمل شي لتتعلموا الشغلات كاملة مع بعض. بعدين مسكناه هيك بهيدي الطريقة، بنلفه حوالين اصابعنا الثلاثة وبنمسكه من هون، okay، وبتسحبي المكوك. المكوك حارجع عيد، تمسكي الخيط بهذا الشكل، بترجعي بتلفيه حوالين اصابعك هيك، بتفتحي المكوك، okay. يعني اذا كان الامر ما واضح لإلك شوفي الفيديو اكتر. حارجع عيدها بعد مرة. تمسكي الخيط هيك بهيدا الشكل، بتمسكي الخيط هيك بهيدا الشكل وبتلفيه حوالين اصابعك وبترجعي بتلقطيه من هون، okay. بس ما بدها شي اكتر من هيك. بالنسبة للمكوك مسكناه بايد اليمين، هيدا الخيط، هيدا الخيط ما مطلوب يكون من هون، مطلوب يكون من هيدي الميلة، okay. فالت هيك من هيدي الميلة هيك، لفيت ومسكت، والخيط مطلوب يكون من هيدي الميلة، okay. هيدي الميلة ما مطلوب الخيط يكون معلق فيها. برجع شو بعمل؟ بلف الخيط هو هيك، ركزوا معي منيح، بحط ايدي على الخيط وببرم، okay. هلا انا بسحب، انا معي مجال. هلا اذا ما معك مجال بدك تفك الخيط من هون بهيدي الطريقة. بترجعي اذا حسيتيه شوي واسع بتضيقيه من هون. مهم الخيط هيدا بده يكون فايت من هون، منه فايت من هون هيك، okay. ماسكتيه بايدك اليمين باصابعك اثنين، بتلف الخيط، بتلف الخيط حوالين ايدك وبتبرمي ايدك هيك. هيدا هو، okay. بتمسكي الخيط بتلفيه حوالين اصابعك، بترجعي بتمسكي المكوك بايدك اليمين، الخيط بايدك الشمال، المكوك بايدك اليمين، ما بده يكون معلق من هون، بده يكون هيك فالت من برا. هلا هيك ضيق ما فيك تلفيه حوالين ايدك، بتوسع شوي، okay. ما بده يكون هيك الخيط، بده يكون هيك من هون. بتاخديه لهونيك، بتلفي الخيط على ايدك بهيدا الشكل، جلسيها منيح. بعدين لما okay بتلفي الخيط على ايدك بهاي الطريقة بس. وهلأ بصير الواحد جاهز ليشتغل. هرجع عيدها بعد مرة. عندي هيدا الخيط بمسكه بين اصابع اثنين وبلفه حوالين ايدي، ما عم بعمل شي، بلفه حوالين ايدي وبلقطه من هون. okay، برجع بجيب هيدا المكوك اللي فيه الخيط، بحرص انه الخيط ما يكون مسكر من هون، يعني مش هيك، ما بيمشي الحال هيك بهالطريقة. وبمسك الخيط وببرمه هيك حوالين ايدي. okay، هلا حسيته واسع كتير، ما مشكلة، يا من هون بلفه حوالين ايدي بهالطريقة بس صار منيح. okay، بهيدا الشكل، وصرنا جاهزين انه نعمل ال ring. بشوفكم بحلقة جديدة إن شاء الله نتعلم فيها كيف نعمل ال ring، لأنه هيدي التكنيك وإن كانت بينت سهلة بس بالحقيقة هي بدها شوية ممارسة، فحلو يكون مقاطع الفيديو متفرقة، كل مقطع لتكنيك معين، كل مقطع لشغلة معينة، هيك الواحد ما بيلاقي حاله بده يحضر فيديو طويل ليحصل على نقطة هو منه فهمانها أو مروكب فيها أو بده شوية توضيح عليها. بشوفكم بحلقة جديدة نعمل فيها ال ring مع بعض إن شاء الله.